حبايبي، شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. انا حبيت انه اخلي ابوي ياخذني العراقية. لازم كل واحد اذا حاب شيء لازم يستكشفه، مثل واحد عجبه يروح المتحف الوطني، مثل شارع المتنبي، مثل اي مكان، اي مكان. لازم يكون عندنا حب الشغف، حب الاطلاع، حتى نستكشف الاشياء واحنا صغار. اشتركوا بالقناة، سووا مشاركة، تفعلون زر الجرس، سووا like و share، subscribe. طبعا هسه أنا داخل انا استوديو العراقية حتى اشوف كواليس واستكشف كل شيء. تعالوا راح اشوفكم كاميرا استوديو. حتى نستكشف سوريا. وصلنا، يلا تعالوا، يلا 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 يلا. أتمنى كل واحد يصير منكم قناة العراق. حبيت أكون إعلامي، راح أصير مقدمة برامج. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج محتوى هادف للأطفال. طبون يمي هنا وانا ما اقبل. شلون طبون يمي هنا؟ ها؟ يلا.